سبحان الله العظيم. هذا على الدواد، شوف السحاب محول في الأرض. اليوم الاثنين.黑洞洞在，这哪是现在这个样子啊？我想又天气变了，我他妈的这个！哎呦，我这第一次看见这么东西啊！这是云啊是啥呀？不是云吧？云的话就这样。الناس قامت الحليب الموتر يا ولد. لحو يا ولد، حرك عن موقعك انحت. الآن هذا الشعيب رماح زاد من فوق الكبري، وأنا خط بالدقيقة يزود ما شاء الله. حول على الديرة يعني شوفوا ما شاء الله بالدقيقة يزود.